لابس costume تسمى voyou، واللي لابس costume هو المربي. لا لا يا سيدي، ولا قاعدين تما غير الحفير ودعاوي الشر وكذا منا، روحوا خطيو الف. Oui. Bonne question هذه. لا لا، بصح كي تكون راجل دبر راسك. ما كانش عندي الاموال، بصح كنت نجيب احسن لاعبين. شوف انا نضربك، شوف نريفورميك 100%. بوعلام شارف هو ال président، بوعلام شارف هو ال dirigeant، هو l'entraîneur. والله العظيم، والله مدوخني هذا الانسان هذا كبير. حبوا يتعلموا الحفافه في راس اليتامى. انا فرطاس ما عنديش شعر باش نتعلم فيها الحفافه يا سيدي. انا فرطاس ما عنديش شعر يا سيدي. واستدعاني رئيس الحكومة سي سلال، استدعاني ورحت لعنده وتكلمت معاه، وقال لي عمر خلاص وانت وليدنا وخلاص، وما اصبر عمر ونريقليه وكذا. مازال يا والله غا يكذب ويخرط ويزيد ونعرفه مليح. انا لك يجيني parce que عمر يحب الفريق تاعو. وتجيني. نجيني امه، parce que كانت الناس عندها غرض. انا الفريق هذا ما عطاولي به appartement، ما ديت به تراب، ما الدولة كت. الفايدة نردوها لكم جنة. ما كاش الحليب عند عمر غريب، ما كاش ال biberon، ما كاش ال biberon. تشيكي وعدي. C'est pas la fin du monde. عباك باللي حكايتي ما لحقتش غير اوباما، ما دخلش فيها غير اوباما. انا وعلاش لا لا؟ وعلاش لا لا يا سيدي؟ وعلاش لا لا يا سيدي؟ انا ambitieux يا سيدي، انا القدام. خاطر اخرى راني لو كان نزيد نسمع كلمة هذه نرفع الزلزال. بعد العقوبة. يا سيدي بكري عاقل، هذه ماشي هذه يا سيدي، اسمح لي، ماهيش question parce que. لا والله حرف ما يعرف يقرا هذا، هذا راكم تشوفوا فيه كلمة واسمه ما يعرفش يفسروا، جاي هنا يكذب على الجماعة. الى بونسي بالتليفون ولا بالكرافات انا بونسي، والله ما نديرها حتى نهار المدة يا سيدي. ياك انا جبت لك joueur ب contrat، انا ما عنديش ال bougie، ما جبتلوش مول اللعب، ولا جبت له ال biberon ولا الحليب يخلصني في الحليب. ديك شنو مكرفص لك ايامك وكلتها ولا لا لا نحلك وذنيك ترحمك. كيما راهم ما يجيهم السروال كبير كبير بزاف السروال هذا. اختي والفريق هذا. فتقول ميرت عليك هي. مختلفة. كان يديها لنا في division هذاك مهبول، هذاك مريض شبيك يا سي راجل، راجل يجي غير يبوس كذا، يجي الخميس ويروح الجمعة، راجل مريض على روحه، بس psychiatrie تا مهبول. هذاك كان جاي في لابوي على موريتي، مهبول انت هذا شبيك، هذاك اش تقولوا كي هذاك، حد يدوان كيما هذاك، تا مهبول. ودا زمر. انا كنت نسير الفريق ب 20 مليار. علاش نصحوا عليك؟ وكما نقول لك والله يا ياسين، والله ما وزوخ ما وفوق، اقسم بالله يا التليفون تاعي ما يحبس. معك 10 عباد. صح اصبر، كاينه منها عمر بن عز الله، انا نتكيف انا يا اخو.